السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في لاشين ديالنا IT Courses HA. اليوم إن شاء الله غادي نكملو الشرح ديال الدرس ديالنا Système d'exploitation Open Source Linux. الفيديو اللي قبل شرحنا فيه لي كوموند MV و CP و WC و head و child و grep. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو حاجة جديدة واللي هما لي كاركتير جينيريك. لي كاركتير جينيريك اولا لي كاركتير سبيسيو هادو دي كاركتير كنحتاجوهم اما باش نريشيرشيو فوسط واحد الريبرتوار اولا كنحتاجوهم باش نريشيرشيو فوسط واحد الفيشي. غادي نشوفو اول كاركتير ان شاء الله اللي هو étoile permet d'afficher sauf que les mots les répertoires et les fichiers n'importe quelle suite caractère spécifique. اوكي هاد ايطوال هادي هي كتافيشي لينا sauf que les mots et les répertoires et les fichiers اللي مثلا كيبداو بواحد الحرف وما كيهمناش باش كيساليو اولا كيساليو بواحد الحرف وما كيهمناش باش كيبداو. يعني هي كتهتم فقط على الحرف اللي عطيتيها يا اما باش كيبدا اولا باش كيسالي. باغ اكزومبل عندنا هنايا ls f étoile. هادي شنو غدير لينا ليستي sauf que les répertoires et les fichiers commençant avec le caractère f. حيت درنا f هي الاولى عاد درنا ايطوال يعني اللي كيبداو ب f غادي تافيشيهم لينا. الكاركتير الثاني اللي عندنا هو point d'interrogation représente n'importe quel caractère après le nom qui existe. هاد point d'interrogation هي العكس ديال ايطوال. ايطوال كنعطيوها حرف يا اما باش كيبدا ولا النص ديالهم باش كيبدا. بوين دانتيروغاسيون كنكتبو السميه ديال اللي بغينا ومين كنديرو بوين دانتيروغاسيون يعني ديك السميه كيزيد عليها غير واحد الكاركتير. هذيك بوين دانتيروغاسيون كتعني انه غادي يزيد ان كاركتير. مثلا عندنا هنايا ls fiche point d'interrogation sauf que les fichiers qui nomment par exemple fiche 1, fiche 2, fiche avec E et fiche 3 etc. المهم انه يكون مزيود واحد الكاركتير ما غاديش افيشي لنا اللي كانوا جوج ديال لي كاركتير من بعد فيش. لا troisième caractère spéciaux اللي هو لي كروش او المعقوفات. Elle représente un intervalle de caractères indique entre les croches. يعني ملي كنديرو لي كروش كنكتبو وسطهم واحد الانترفال يعني واحد المجال وكنقولوا ليه قلب لينا على لي مو اللي فيهم مثلا هذا المجال يا اما كيبداو بهذا المجال ولا كيساليو بهذا المجال. باغ اكزومبل عندنا ls كنحلو كروش كنديرو ا موان E كنسدو الكروش كنديرو étoile. Listez tous les répertoires et les fichiers commençant avec les caractères A, B, C, D et E. يعني غادي افيشي ليا كاع لي ريبرتوار و لي فيشي اللي كيبداو بهاد الحروف هادو A B C D et E حيت جات هنا ايطوال من مور لي كروش. غادي نمشيو نبراتيكيو هاد لي كاركتير ونفهموهم مزيان. اوكي باش يبان لينا داكشي مزيان ندخلو للبيرو حيت حنا كنخدمو على البيرو. اوكي اول كاركتير غادي نشوفو هو ايطوال. مثلا غادي نقول ليه ls اسباس وغادي ندير ريب وغادي ندير ليه ايطوال. اوكي هو افيشا ليا الريب 1 والريب 10 والريب 2 والريب 20 يعني كاع اللي فيهم الريب افيشاهم ليا. غادي نقول ليه دابا ls وغادي ندير ليه ايطوال وغادي نقول ليه مثلا 0. اوكي افيشا ليا فقط لي ريبرتوار ولا لي فيشي اللي كيساليو
بصفر. اوكي، غادي ندوزو للكاركتير الثاني اللي هو بوان دانتروغاسيون. اليس مثلا غادي نقول ليه فيش، وغادي ندير ليه غادي ندير ليه ريب، ندير ليه ريب وندير ليه بوان دانتروغاسيون. اوكي، افيش ليا فقط الريب 1 والريب 2 لانني هنايا درت غير واحد لانتروغاسيون، بوان دانتروغاسيون، يعني غي كاركتير من مور ريب. دابا غادي نجرب وغنقول ليه ls ريب وندير جوج ديال لي بوان دانتروغاسيون. اوكي، افيشا ليا الريب 10 والريب 20 حيت درت جوج ديال لي كاركتير من مور الريب. اوكي، نسحب هادشي. دابا غنمشيو للكاركتير الثالث. الكاركتير الثالث مثلا غنقولوا ليه ls، غنحلو لاكروش ديالنا وغادي نقول ليه مثلا من ا تال مثلا تال اف، وغادي نسد لاكروش ديالي وندير ليه كيميش باش كيسالي. اوكي، ها هو عطاني كاين دوكس، هادو دي فيشي، كاين دوكس، كاين فيش 1، كاين فيش 2 وكاين ريبرتوار كورسز. اوكي، دابا غادي نقول ليه ls اطوال وغادي نقول ليه مثلا اللي كيساليو من اف تال مثلا زد ونشوف شنو عطا. اوكي، عطاني بلي كاين دوكس وكاين تيرمينال كاين كورسز. دابا قلت ليه كاع هادوك اللي كيساليو بشي حرف من وسط هادو اعطيهم لي. كنشوفو اس كاينه في وسط هادو، اس كاينه وسط هادو، والتيرمينال ال كاين وسط هادو، والديسكتوب ها هو كاين حتى هو، بي كاينه حتى هي هنا. اوكي، دابا غادي نرجعو للكور ديالنا، نرجعو للكور ديالنا ونكملو لي كاركتير اللي باقيين لينا. اوكي، لا كاتريام كاركتير سبيسيو اللي عندنا هو انه كنحلو لاكروش، كنديرو واحد الشابو، كنكتبو داكشي اللي بغينا نكتبو وسط لاكروش وكنسدو. elle représente tous les caractères sauf que les caractères indiqués entre les croches. par exemple عندنا هنا ls كنحلو الكروش كنديرو شابو، b نسدو كنديرو اطوال. lister tous les répertoires et les fichiers sauf qu'elle contient b، يعني غير افيشي ليا كاع لي ريبيرطوار اي لي فيشي من غير هادوك لي كيبداو ب b. لا cinquième caractère اللي هو chapeau permet d'afficher les lignes qui débutant au caractère indique. هنا هاد شابو هادي كنديروها باش كنقلبو في واحد الفيشي. مثلا كنستعملوها باغ اكزومبل لا كوموند غريب اللي كنا شفناها في الفيديو اللي فات. كنديرو غريب اسباس وكنديرو شابو، كنديرو مثلا هنا دي وكنديرو السميه ديال الفيشي اللي هو فيش 1. واخر شنو غتعطينا هاد لا كوموند افيشي تو لي لين ديبيتون او دي، يعني غتافيشي لينا كاع لي لين اللي كيبداو بالدي او كاركتير انديك. يعني الدولار الا درناه مع واحد الكاركتير يعني كنقولوا ليه بلي عطينا لي لين اللي كيساليو بهاد الكاركتير. باغ اكزومبل عندنا هنايا غريب اسباس اش دولار اسباس النوم فيشي اللي هو فيش 1. غادي تعطينا هاد لا كوموند افيشي تو لي لين فينيسون او اش، يعني قلنا ليه عطينا افيشي لينا لي لين اللي كيساليو باش. المهم غنمشيو للبراتيك باش تفهموا هادشي مزيان.
اوكي غادي نجربو او نبراتيكيو اول كاركتير كنا شفنا اللي هو ls، وغادي نديرو اكروش اطوال. مثلا غادي نقول ليه اللي كيبداو باف، نسط لاكروش ديالي وندير اطوال وغادي يعطيني اوكي. كاع هادوك اللي كيبداو باف ما عطاهم لياش. كتشوفوا هنا دوك كورسز الريب 1 والريب 10 والريب 2 والريب 20، وعطانا هنا تيرمينال وعطانا ديسكتوب. اوكي غادي نجربو مرة اخرى، وغادي نقول ليه مثلا ls او نعطيه من a تال اف تال اف، ونسد الريبرتوار ديالي وندير اطوال وغادي نشوف. اوكي كيما شفتو في الاول عطانا كورسز، ولكن هنا ما عطاناش كورسز وما عطاناش دوك، يعني عطانا تيرمينال والديسكتوب والريب 1 والريب 10 والريب 2 والريب 20. ندوزو كاركتير اللي من بعد اللي هو شابو، وقلنا كنطبقوه على فيشي، يعني غادي نديرو لا كوموند grep وغادي نديرو شابو. شابو كنديرو alt gr وكان نبركو على البوطون ديال التسعود في الكلافي وكتعطينا الشابو. grep شابو وكنديرو مثلا بي ونديرو دوكس، نشوفو شنو تخرج لنا هاد الكوموند. اوكي عطانا لي لين اللي كيبداو ببي، عندنا بونجور تو الموند، برونش تمسير وبرونش تير اي. دخلنا للدوك غادي نلقاو بلي كاينين هاد لي فيشي هادو، هما كاين بونجور تو الموند و برونش تمسير و برونش تير اي، يعني ما كاينش شي لين اخر كيبدا بي وما عطاه ليناش. مثلا غادي نجربو، غادي نقول ليه grep و ندير شابو وندير اي، كتب نون دو فيشي ايوا دوكس. اوكي عطاني استا خميسات. دابا غادي نجرب الكاركتير الاخراني اللي هو دولار. ندير grep وغادي ندير دولار وغادي ندير مثلا تي وندير السمية ديال الفيشي دوكس. مطانيش نعاود grep اسباس عفوا ندير تي دولار وعاد ماونت فيشي. اوكي عطاني او اف بي بي تي، عطاني استا خميسات وعطاني استا غابة. يعني لا كوموند اللي خصني نطابي هي grep، كندير لو الكاركتير اولا الحرف اللي بغيت انا، مثلا تي، عاد كندير دولار كندير السمية ديال الفيشي. من بعد كتعطينا الريزلطا او اف بي بي تي كيسالي بتي، استا خميسات كتسالي بتي، و استا غابا كتسالي بتي. وهنايا غادي نكونو سالينا الفيديو ديالنا اليوم، وباقي ما ساليناش الدرس. ان شاء الله غادي نكملوه في الفيديوهات اللي جايين، وغادي تلقاو الفيديوهات اللي درنا من قبل في الديسكريبسيون. نتمنى انكم اليوم تكونوا استفدتوا مع هذا الفيديو اللي شرحنا فيه لي كاركتير سبيسيو، ونكملوا البارتي ديالو الثانيه فيديو جاي ان شاء الله. وشكرا. Raindrop, drop top, top smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that. Cooking up, open the park pot.